بيتني مدامودين نادا ولا أجلا وجرات شرط ولا صبوا يتولى مدامودين نادا ولا مجان كل قابا جيرو نادا ولا إرجع أثين ديم نادا ولا والله مدامودين تشرق ولا مدامودين رجعتني بيتني مجان كونجري قابا كايرو جيرو نادا ولا سورة يوتك كم ولا مكوفا نوجين كاي إرجع أثين لديم نادا ولا لديم نادا ولا بقى روان برجعنا إرجوه $1 شنطة ملته تجري أثما في جتي سلكي سينا هركا أزبوتك إيه قدر كميسة إيه قدر تبر فقومتي قويا لين كميسة عمله ورا كايرو لين بكاميرا أثي ديم سينان وانو جولة لالا جرتي هركا أبوتك جزء أنكا قال إيه قولي لقوته جزء أنكا إذا إني وان جمانا إرجو فيدي وفي بقولنا جرا ورا كينيا رادو فكنا ورا كايرو ولد فكنا توالجاي كم دعائي قد أجراني بقولنا دا rest time يعني وكندي كان أما ولد تيما مره نيو دياسبورا كنا نيو دياسبورا والجيته أنا كينيا رادو في أنا كايرو رادو في أما كده ورا كينيا كون تيمته هندو همته رادو تجاو أنا كايرو رادو في إيه همته لك ها كايرو ورا دكتور أدليمو لا أنا ما وجولن ورا دكتور أدليمو والله مال ورا دكتور أدليمو كريا كيامتي وجين قدر نجته مدا مودين كجمتي جنك أما مدا مودين كيلو لثاقر أولد والله مدا مودين كافت أنا من مدا مودين بنيره هيريا مو هيريان تان يا أبو لسكية ربي الدنيا آخرات يا سترونا سترتي تكجي رب الدنيا آخرات يا سترونا سترتي تكجي لما تي مشان نبرا كم تدور ولا يكون يا ربي قوي مدوك أصلي نجار في تجري نظري قولي نظري سجل بيسان نجار في نظري قولي ربي جعل له أمة ذيك نجار ترام فردين نانجري آخرها بريدة ونين نتدور بريد ما نمو $1 شنطة مسيح غرغر أرجتاني سو ما نسرنجا شو برباده أما نموني أنين بين كايسين بيتن ما يدياس بوروتشي ما يجولي بيا عربوتشي ما يبيبل سنغالمتي نموني أنا اسم بين كايسين بيتا ورا أكثي سنيني دكتوري كيسم سجالة كيسم برباده تونس كيسم برباده لولا الدنيا سدفع كبا سنغالي أنا إنسان كنا والله سويتن مدامودي تداولا غافدا سرقة ربي أنا إنسان ما ركضي سبعة أبا برباده وانا جري قوتن كم برباده ديرت مفتاحونه والله إنسان نموني أكثي سنين باقي وان جرتني ورا ذين بيقولي باقي وان جرتني توقفا أبريل 20 قالقلا أصو هنجنة بروفيفتان جوجلي ران كويني بتدا تيك تاك كوين جراتري سيرش كورا أجي لوجين كورا بتدا وان كنو بربادة كورتومي كنو بربادة ماكينة كنو بربادة ربي سيدافيت لينشا كنو بربادة لينشوتا كنو بربادة تيك تاك كنو بربادة مفتنو كنا ناكني أنا شيء من نقب سنغالي متي شيء من نقب هاي سالفة والله إنسان